أهلا وسهلا بكم. السلام عليكم. اليوم تجربة رائدة من تونس الخضراء، وبالتحديد في شمال الدولة التونسية، في العاصمة، في معتمدية اسمها مورنيك. تجربة رائدة وفريدة من نوعها في شمال أفريقيا. أول مرة التجربة هذه لشجرة التنين، اللي هي شجرة استوائية، والمناخ متاعها ليس تونس، لكن لاقت نجاح باهر في تونس. عملنا زيارة لهذا المستثمر، ما شاء الله كما ترون، أشجار في غاية الجمال وثمار متدلية. تجربة ناجحة جدا وأعطت نتائج طيبة وطيبة للغاية. كذلك شجرة البابايا، ما شاء الله إنتاج وفير. عملنا زيارة ما شاء الله كانت باهرة، انبهرنا بالمعدات وانبهرنا بالعناية. لكل من يريد الزيارة إن كان من تونس، هناك برنامج تأطير كامل، وهناك مرافقة لمن يريد بعث مشروع، سواء في الغراسة أو في المداواة أو في الري أو في طريقة العناية، مع قبول للمنتوج. ما شاء الله معنا حتى المذاق كان جميل ورائع، عناية فائقة. هذه هي تونس، تونس الجميلة، تونس المبدعة، الشباب اللي هو يحب يعمل ويحب يدخل حاجات جديدة ما هيش في ثقافتنا، ما هيش موجودة، لكن التجربة والإرادة هما الأساس. ما شاء الله كان استقبال رائع ورائع جدا. هناك من يعطيك جميع النصائح، وهناك من يرشدك. هذه شجرة في سنتها الأولى تنتج. ما شاء الله. هي شجرة على ما أظن من فصيلة الصباريات. فيها 3 أنواع. المظهر الخارجي هو نفسه، لكن في اللون يختلف. في اللون هناك الأبيض وهناك الأحمر وهناك الأصفر. جمال خلاب. أنصح الجميع خاصة المشاهدين من تونس أنهم يعملوا زيارة ويطلعوا على عين المكان. ومن هو مقتنع بمشروع كهذا يستطيع أن يتفق مع صاحب المشروع. جمال رائع وإنتاج جيد. لكن هناك شجرة أخرى، شجرة البابايا، نالت إعجابي أكثر بصراحة لغزارة إنتاجها. حبيت نعمل جولة حتى تستطيعوا المشاهدة. هذا إنتاج رهيب رهيب جدا، يعني كلها حبات، فيها الصغير وفيها الكبير، وما زال وقت النضج. لكن هذم أشجار كلهم عمرهم في 3 سنوات. يعني المناخ في تونس قادر على إنتاج هذه الفاكهة، وهي لا حسب ما اطلعت عليه تقاوم حتى قلة الماء. ولكم سديد النظر. تحياتي لكم من تونس. هذه أرضنا، هذه إراداتنا،
وشكرًا لكم على حسن المتابعة، وإلى اللقاء.